اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا برحمتك يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله. اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم ويا مجيب دعوة المضطرين فاستجب دعاءنا واقبل توبتنا وتقبل أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلوات الله وسلامه على خاتم المرسلين الذي أرسله الله هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم يا ذا الحبل الشديد والأمر الرشيد نسألك أن تؤمن فزعنا